السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. النهاردة معنا درس جديد وفكرة ديكورية جديدة. النهاردة إن شاء الله يا جماعة هنعمل مع بعض درس خفيف، درس كده يعني حاجة خفيفة وسهلة إن شاء الله. هنعمل ديكور باستخدام اللزق أو الشريط اللزق زي ما انتم شايفين. ده لزق 2 سم، تمام، مخصص لأغراض ديكور زي ما بنقول دايما. معنا الجدار بتاعنا مدهون لون بيج. لون بيج يا جماعة اللي هو يعني بعض القطرات من الأصفر الجملي على البلاستيك الأبيض هيطلع معاك اللون البيج. هنبدأ نشوف هنشتغل ازاي باستخدام اللزق ال 2 سم. بداية الجدار كده، تمام. هبدأ اخد خطوط باللزق يعني بشكل تقريبي كده مثلا. ممكن يا جماعة لو الجدار معايا كبير واحس ان المقاسات هتخلف معايا فهعمل مقاسات، مفيش عندي اي مشاكل يعني، تمام. بس انا بختصر علشان وقت الفيديو. تمام كده. الخطوه اللي جايه يا جماعه بعد ما رسمنا عملنا اللزق بتاعنا، الخطوه اللي جايه نجيب اي مربع كرتون او اي مربع متوفر عندك، يعني كرتون او غير كرتون. هتبدا تثبت مربع بالشكل ده على اللزق اللي انت عملته، تمام. زي ما انتم شايفين. يكون معك اي قلم رصاص او قلم ماركر، اي نوع من الاقلام. تبدا تعلم بالطريقه دي. تاخد مثلا مربع كده هنا، مربع تحت. طبعا لو عندك الجدار كامل هتاخد 3 4 مربعات في الجدار وتخلي المربع بتاعك اكبر من كده. انا بعمل عينه وانت هتنفذ على حجم اكبر. تمام كده. المربع التاني يا جماعه بقى هنبدا ازاي؟ هنبدا نخلي المربع بتاعنا في النص كده، تمام، بحيث يكون في تناسق. تمام، المربع ده ماشي المربع ده ماشي مع المربع اللي تحت عندنا. ممكن لو عشان الشكل بتاعي يكون مكتمل هاخد مثلا جزء صغير كده من المربع فوق عشان يكون فيه تناسق زي ما حضراتكم شايفين، تمام. هنا بقى هبدا في نفس المكان اللي بدات فيه اول واحد. يعني انا بمشي ماشي بنمط برضو، مش ماشي بشكل عشوائي. يا جماعه بعد ما رسمنا المربعات بتاعتنا بنفس اللزق اللي احنا كنا شغالين بيه، اللزق ال 2 سم ده، هبدا الزق على الخطوط اللي انا عملتها بالشكل ده. بعد ما لزقت يا جماعه هبدا اشيل الزوايد باستخدام الكتر زي ما حضراتكم شايفين الطريقه دي. طبعا يا جماعه بعد ما خلصنا زي ما حضراتكم شايفين تفريغ الاشكال بتاعتنا بشكل كامل، هنحصل على شكل حضراتكم شايفينه. الفينش او التشطيب يا جماعه في طريقتين للتشطيب. الطريقه الاولانيه انك انت هتجيب يعني دهان لونه اغمق من لون ارضيه، ايا يكن اللون اللي حضرتك عايزه، تمام، وهتشتغل بيه. هتدهن على التيب او اللزق اللي احنا لزقناه، وبعد كده هتشيل التيب بتاعك ويطلع معاك الشكل النهائي للديكور. او الطريقه الثانيه ممكن تشتغل زي ما احنا نشتغل، هترش على التيب اللي انت لزقته بالسبراي. بعد ما ترش بالسبراي هتشيل التيب وهيطلع برضو معاك شكل مختلف شويه عن طريقه الدهان. النهارده هنشتغل طبعا بالسبراي وهنشوف الشكل اللي هيطلع معانا. ده سبراي اسود يا جماعه، لكن تقدر تشتغل باي لون يعني، مش عندك اي مشاكل. هنشتغل بالاسود عشان الفكره تكون واضحه، يبقى في كونتراست او تباين في الالوان. هنبدا نمشي على التيب بتاعنا بالشكل ده.
ممكن يا جماعه بعد ما ظلنا بالاسود ممكن تدخل لون ازرق، ده سبراي ازرق تمام لو حابب يعني، كفكره اضافيه يعني لو حابب تعمل شكل جمالي. هتيجي كده من الداخل تمام، هترش الازرق بتاعه. ممكن تدخل اصفر اخضر حسب الرغبه يعني. بعد ما جف الدهان يا جماعه هنبدا نشيل اللزق بتاعنا علشان نحصل على الشكل النهائي للديكور. ده يا جماعه الشكل النهائي للديكور بتاعنا زي ما انتم شايفين. لو عجبكم يا جماعه الدرس ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير، ما اشتركتوش في القناه اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس. اشوف حضراتكم على خير ان شاء الله في دروس قادمه افكار قادمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.